وديال بينوس يشوف تمرهن وديال بينوس يشوف تمرهن تمارين كنا تمارين أباك شاطين تمارين ملك تنقطاري يا عالم مرالو بيه يا عالم كما تكمنا يا عالم تعتب ولانو يا عالم سلاكي ساتنا يا عالم تمركز ناتي يا عالم كلنا ندمش يا عالم كنا سمالو يا عالم تبع بمشي تمارين كنا تمارين أباك شاطين عجز الثلاث نفقت يتنا سنقوي لتمرت ودفت فتنا بسفو ينشسن بانفو ينشسن يتمرت ينقر على المسلم كانش مواردو منو بقربي أوقات اندالاقين اندالم ماركونوي أوقات اندالاقين اندالم ماركونوي أوقات اندالاقين اندالم وديال بينوس يشوف تمركز وديال بينوس يشوف تمركز تمارين كنا تمارين أباك شاطين تمارين ملك تنقطاري يا عالم مصطفى يا جسم يا عالم بعنقه يا جسم يا عالم يا تمرت يا نكر يا عالم على التنجم يا عالم دلترينا بجم يا عالم لا تناس موكل يا عالم ما استعلا قاتل يا عالم تجب فكر تمارين ملك تنقطاري عجز الثلاث نفقت يتنا سنقوي لتمرت ودفت فتنا بسفو ينشسن بانفو ينشسن يتمرت ينقر على المسلم كانش مواردو منو بقربي أوقات اندالاقين اندالم ماركونوي أوقات اندالاقين اندالم ماركونوي أوقات اندالاقين